تقولوا والو. نذير الصفايه راه من هي الصفايه. نجيب حاجة مليحة. الله يحفظكم ان شاء الله. حبه برك. عجبني السوا تاع ما يعرف. انا جبت لك الشاري ما اشترى والو. السلام عليكم متتبعين صفحة بازار الأميرات، يحييكم ويرحب بكم دائما وأبدا. دخلت البضاعة بقوة، راه كاين جديد الأواني منزلية، كاين الطبسي، كاين ال vase، كاين كل خير. بارطاجوا لنا ال live. وعليكم السلام حجوز زين، باينة تحياتنا عمي تومي. وعليكم السلام وتين حجوز زين، حاجبه مدين، ربي يحفظك ان شاء الله. porte-cuillères راه كاينه ب les couleurs تاعها كامل. طاس تاع micro-ondes الثاني راه متوفر. كلام حق راه يأذن. ال chariot تاع الخضرة ثاني راه كاين عندك. خلاص. وعليكم السلام ام محمد، كلام الحق. البسينه 3 pièces ثاني، صغيرة كبيرة 20,000 برك. 3 pièces هذه تجي فيها واحدة صغيرة، واحدة متوسطه، واحدة كبيرة. زيد شنو هذه يا نذير؟ باور. افتح افتح. وشوف ميسير. فحلة هكذا راها كاينة ثاني، فحلة راها متوفرة. زيد ايا ها ال chariot تاع الخضرة هكذا 75,000 برك. راه كاين خضر وفواكه، راه كاين بقوة ثانية الله يبارك. 75. البسينة اللي تجي معاها المغط تاعها 35، 3 pièces 35. المساك 3 ب20 راه كاين، 3 ب20. ال chariot تاع الخضرة النذير راه كاين من هي من اللور. شتي ديرو من اللور واحد. هبدا حنان يبدا. زوج هذا زوج بشوية عزدين هذاك. هضر معانا 10,000 فيها 6، 6 فيها 6 هكذا ب10,000. راه كاين طبسي من اللور، كاين ال vase ثلاثة مع بعضهم كبار 25. porte-manger 3 في الطويلة هكذا 3 25. السلة هذه ثانية راها كاينة 25,000. طاس تاع ال micro-ondes 10,000. طاس micro-ondes ثاني راه متوفر 10,000 ب les couleurs تاعو كامل. مساء النور ام عيشه مرحبا بك. ام شعيب دائما نغلط فيها. ام شعيب مرحبا بك. صغيرة 5 pièces 15,000. 5 pièces هذه هكذا 5 pièces 15,000 برك. كيف كيف 15,000. اها شد روحك عزدين. هكذا ثاني 15 15 هذه 25. كبيرة تاعهم 25,000. هذه 10,000. 10,000 برك راكم تعرفوا هذه. هذو سلل 4 ب50. السلل تاع 4 ب50 تاع الخضرة ثانية راهم كاينين 4 ب50 ب les couleurs تاعهم ثاني. بسم الله ما شاء الله. زيد 25,000 هكذا 3 pièces 25. هذه كيف كيف 25,000 هكذا. ديروا لنا وقت في الليل نعاودوكم live نعتوكم الاواني. ديروا لنا وقت نعتوكم طباسه. ديروا لنا وقت في الليل نعاودوكم live مريقل. ال porte-manger كبيرة، اسمح لخوك. porte-manger كبيرة 60 35 بيناتهم 90,000. هذا ثاني طاس ال micro-ondes 10,000. الطاس هذا راكم تعرفوه ثاني 10,000 برك. هذه 10000. كيف كيف 10000 هذه. 10000 زوج. 10000 زوج صغار هكذا 10000. les couleurs تاعو 10000. سلة تاع الخضرة 75 trois étages هذه. هكذا ثاني 85. 75. 75 برك. ها 75 ان شاء الله عد 9. طبسي هذا. طبسي هذا 3 ب 12000. ها 3 ب 12000. 3 هكذا ب 12000. بالك عد 9 خير نديرو لكم عد 9 خير live مريقل. با يكونوا شغل وضحوا تريات السلعة شوية من التسعة قسمة ترية شوية السلعة. حسب نطلعوا. ابداو طلعوا ادم ابداو. رضوان كي حبيبي لاباس؟ هذه قا حطها هذه ما لقيت وين تروح قل الصباح وانا قلبي مفسخ عليها. هذه ثاني 25 trois pièces هكذا ثاني الله يبارك. السلة هذه 25000 ثاني راك هز هذه قيس قيس. السلل هذو من الكبيرة تاعها للصغيره راهم متوفرين. 110 80 55. كبيرة 110، متوسطه 55، صغيرة كامل 50. عد 9 ان شاء الله نديرو لكم live مريقل نعاودو لكم live. 10000 هكذا ب les couleurs تاعها زيد. امين. هذه ال porte-manger جديدة هذه. هذه 15000. هذه جديدة هذه الله يبارك درت 15000 فيها les couleurs هكذا درت ب 15. وكاين تاع 3 ثاني. خلي عد 9 ان شاء الله من بعد نعاود لكم live. الكبيرة تاعها 25000 هكذا فيها les couleurs. شدو راه يخلط لي في ال chariot. هاك اسامة هذا. هذا كبار. المهم كبار زيد انا زين. طاسة هذه 5000. طاسة هكذا ثاني 5000. 5000 برك. 5000 10000 ما تقاتل ما كنحط فيها. انواعها عز الدين الزينة تعطيهم نوش كاع ثقال. طابوري هذا 15. طابوري هذا 15000 بصح حاجة مليح. عاوش شوف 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 السلعة الله يبارك. شحال؟ 15 برك. وراه كاينه منه quantité ياك ماشي حبه وزوج. اصلا احنا ما نجيبوش حبه وزوج احنا رانا ما نجيبوش حبه وزوج. هكذا ثاني 10000 برك. 10000 برك. احنا ما نشتري حبه وزوج. ها؟ ايه. الله اكبر الله. كبيرة كبيرة الله يبارك. شكيتش دايرة 25 برك. تجيب المقطع تاعها 25000. كاين هذه ثاني 15000 فيها les couleurs 15000 برك. هذه تاع ال sachet تجي في ال potager هكذا في الباب تاع ال potager 10000 برك فيها les couleurs. مراية تاع الحمام تاع 150 جنيه وفرناها. ها فتحت شو. هاي مراية تاع الحمام كاينة 150 برك. فيها les couleurs تاعها ثاني، بسم الله ما شاء الله. تز هذيك couleur برك. زين، هيا ومن بعد ان شاء الله نعاودو لكم live على 9، كونوا في الموعد. ماذا بكم تبارطاجوا لنا ال live من بعد، طلعوا لنا ال live مليح، راكم تكونوا قاعدين نعطيو لكم السلعة حاجة بحاجة، ومازال كاين جديد، رانا نعتنا شوية شوية برك. كونوا في الموعد، ربي يحفظكم ان شاء الله.